अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम इस वक्त ये न्यूज़ पढ़ेंगे, तर्जमा नहीं करेंगे, तर्जमा आपके हवाले। मुज़ाहरत السودان هل بات الوصول إلى توافق أمرا بعيد المنال؟ مجدي عبد الهادي محلل شمال إفريقيا. قبل 3 ساعات أو ساعات متظاهرون في الخرطوم يطالبون الجيش بالسيطرة على البلاد مجددا. لو أن هناك ما يمكن القول إنه ديمقراطية مفرطة لاستعنا به في استيعاب أحداث الدراما السياسية الدائرة على المسرح السوداني منذ الإطاحة بالرئيس عمر البشير سنة 2019، وفي ظل حرص عديد من الجماعات على تأمين دور في مستقبل السودان، بات الوصول إلى إجماع مرة أخرى أمرا شديد الصعوبة. وبعد أن أطاح الجيش بالبشير تتويجا لأسابيع من المظاهرات الحاشدة، عبر تحالف قوى الحرية والتغيير عن هدف واحد للمتظاهرين في كلمتين اثنتين هما: يسقط بس.